السلام عليكم، كنتمنى تكونوا مزيانين وبخير وعلى خير ومازالين متابعين الدروس ديالكم بالرغم من هاد الظروف اللي كنعيشوها وبالرغم من انقطاع ديال الدراسه. اليوم غادي نتطرق لواحد الدرس اللي هو مهم بزاف، اللي هو لي ليان لوجيك، الروابط المنطقيه، واللي كنستعملوه بزاف سواء في لا ريداكسيون ديال اي برودكسيون اكريت كيف ما كان النوع ديالها، ولا في لا ريداكسيون ديال شي تكست كيف ما كان، ولا حتى في لا كومونيكاسيون اورال. دونك شنو هو الدور ديال هاد الروابط المنطقيه وفين فين وامتى كنستعملوهم؟ الروابط المنطقيه ولا لي ليان لوجيك كنستعملوهم في اي فوق ما بغيت نكتب شي نص كيف ما كان كيخصني نستعمل هاد الروابط المنطقيه باش كنربط فكره بفكره ولا باراغراف بباراغراف. والاغلبيه كنستعملوهم في لا برودكسيون اكريت. بالنسبه لهاد الروابط المنطقيه، الدور الاساسي اللي قلنا ديالهم هو كيربط لنا فكره بفكره وكنقدروا ننتقلوا من بارتي لبارتي، وكذلك عندهم واحد الدور مهم كنتفاداو به التكرار فاش كنكونوا مثلا كنديروا لا ريداكسيون ديال لا برودكسيون ديالنا، كنتفاداو التكرار. كيخصنا يكون عندنا واحد مجموعه ديال لي سينونيم ديال كل مجموعه من هاد لي ليان، يكون عندنا مجموعه ديال لي سينونيم باش كنتفاداو التكرار لا ريبيتيسيون. بالنسبه لهاد الروابط المنطقيه ليان لوجيك عندنا بزاف ديال الانواع، واليوم حاولت انني نهضر على الروابط اللي كنستعملوهم بزاف، يعني اغلبيه ضروري كنحتاجوهم فاش في اي نص ولا باش نكتب اي برودكسيون اكريت. اولا خصنا نعطيو واحد التعريف بسيط لهاد الروابط المنطقيه، اللي هو مجموع سي لونسومبل دي مو permettant de lier deux énoncés au plus. هي مجموعة من الكلمات اللي كتمكننا من ربط جملتين أو أكثر، يعني كنستعملوها باش نربطو جوج الجملات ولا أكثر، أو جوج الأفكار ولا أكثر من جوج الأفكار. دونك فوقاش كنستعمل هاد لي ليان لوجيك؟ اولا كنستعملها في لانترودكسيون، المقدمه، باش نقدم اي سوجي كيخصني دي ليان ديمو باش انني كنبدا، ما كنجيش وندخل في لو سوجي، كيخصني ديمو باش انني نبدا. شنو الهدف ديال هاد لي ليان؟ الهدف ديال هاد لي ليان في لانترودكسيون هو انترودوير لا بروميير ايدي، تقديم الفكره الاولى. باش كنقدم الفكره الاولى ديالي كيخصني نستعمل ديمو بريسي، يعني كلمات كتبين لي بلي انا جو سوي او نيفو د لانترودكسيون، انا راني في المقدمه. من بين هاد لو ليان عندنا au début في البداية، ولا tout d'abord أولا، ولا en premier lieu في المقام الأول. يكفي أنني نستعمل وحدة فيهم، يا إما au début يا إما tout d'abord يا إما en premier lieu. من بعد كتجي الإضافة. شنو الهدف ديالها؟ ajouter une nouvelle idée ou une information، إضافة فكرة أو معلومة جديدة، باش أنني كنضيف واحد الفكرة جديدة على شي فكرة ديجا قلتها، يعني نربط فكرة بفكرة ولا نضيف فكرة على فكرة. كنستعمل دي ليان بريسي، عاوتاني كنستعمل دي مو بريسي، كاين كلمات محددة كنستعملوها باش ناجوتي فكرة على فكرة. من بين هاد لي ليان الاكثر استعمالا عندنا كاين اي و ensuite ثم ولا دو بلس ولا اون بلس ولا اون اوتر، بثلاثه بهم كيعنيو اضافه الى ذلك، دو بلس اون بلس ولا اون اوتر. من بعد نقدروا نستعملوا اون اجوت نضيف، ولا sans oublier دون ان ننسى، ولا او سي كو ولا ان سي كو، بجوجهم كيعنيو ايضا. بالنسبه لهاد لي ليان اللي كنستعملوهم في الاضافه، غالبا كنستعملوهم ملي كنكونوا كنريديجي واحد لا برودكسيون اكريت على شي ظاهره معينه، فينومين اللي كيطلب منا فيها اننا نذكروا الاسباب، النتائج والحلول. وهاد المنهجيه ان شاء الله ديال هاد لا برودكسيون غادي نتطرق ليها من بعد ان شاء الله في فيديو خاص بها. دونك باش انني كنذكر هذوك الاسباب، مثلا عندي واحد 5 الاسباب، باش انني ننتقل من سبب الى سبب
كنستعمل هاد لي ليان هادو، وكنحاول ننوع في لي ليان، ما نبقاش نكرر ليان واحد باش كنتفادى لا ريبيتيسيون، باش حتى المصحح كيلقى بلي عندي واحد الباجاج، بلي راه عندي عندي بزاف ديال لي سينونيم كنستعملهم كتكون لا برودكسيون اكريت منوعه. وعندنا كذلك لوبوزيسيون اللي هي المعارضه. شنو الهدف من من لي ليان اللي غنستعمل في هاد لوبوزيسيون؟ شنو غنبين فيهم؟ اكسبريمي لا كونتراديكسيون اونتر دو زيدي، كنعبر على التضاد ولا المعارضه ما بين جوج الفكرتين، وهذه باينه فين كنستعملوها في لا برودكسيون اكريت اللي كيطلب منا اننا نعطيو الراي ديالنا في شي سوجي اللي كيكون اونتر لي زوبوزون و لي بارتيزون، ما بين المؤيدين والمعارضين. كنستعمل مجموعه ديال لي ليان اللي كيعبروا لي على المعارضه باش ننتقل من البارتي ديال لي بارتيزون اللي هما المؤيدين للبارتي ديال المعارضين، باش كنبين داك المعارضه ما بين الفكرتين. وباش غنعبر على هاد لوبوزيسيون كاين بزاف ديال لي ليان اللي ممكن انني نعبر بهم على لوبوزيسيون. الاكثر استعمالا هما en revanche ومع ذلك، ولا d'une part و d'autre part، من جهة ومن جهة أخرى. يعني كنكتب d'une part وكنكتب مثلا الرأي ديال المؤيدين، و d'autre part كنبين باللي كاينين معارضين كيعطيو رأي معارض. كاين alors que بينما، ولا tandis que في حين أن. يعني كنقول ملي كنذكر الفئة المؤيدة كنجي باش نذكر الفئة المعارضة كنقول tandis que في حين أن. كاين شي وحدين كيقولوا العكس. par contre ولا au contraire اللي كتعني على العكس. pourtant بالرغم من، واخيرا toutefois ولكن. يعني يكفي انني نضبط واحد 3 من هاد لي ليان لوجيك باش نستعملهم، باش كنافيتي نيت لا ريبيتيسيون، التكرار. ابري عندنا لو بوت، الهدف، كيفاش نيكسبريمي لوبجيكتيف، التعبير عن الهدف، كيفاش نعبر على الهدف. عندنا مجموعه من لي ليان اللي كنستعملهم باش نعبر على واحد الهدف. عندنا afin de ولا pour ولا envie de، يعني من اجل. مثلا فوقاش كنستعمل هاد لي ليان؟ مثلا عندي واحد الظاهره فينومين غادي نهضر فيها على الحلول، كيفاش نحل هاد الظاهره. كنقول afin de combattre ce phénomène، من اجل مواجهه هاد الظاهره il faut ولا on doit، يجب ولا علينا. وكنذكر مثلا لا سوليسيون، مثلا il faut sensibiliser les gens، المهم يعني من اجل. ولا pour، كاين afin de ولا pour ولا envie de، كاملين عندهم نفس المعنى واللي هي من اجل، كنعبر عليها على الهدف ديالي. من بعد كاين لينيميراسيون، تعداد. شنو الهدف من هذا لينيميراسيون؟ énoncer les idées d'une manière successive، يعني كنقدم مجموعه من الافكار ولكن بشكل متتالي، يعني من الاهم المهم الاقل اهميه. شنو كنستعمل في هاد لي ليان؟ كنستعمل premièrement اولا، deuxièmement ثانيا، troisièmement ثالثا، وفينالمون اخيرا. يعني مثلا عندي واحد 4 ديال لي زيدي، نعطيكم مثال فوقاش كنستعملوهم. مثلا باش نعبر على النتائج ديال واحد الظاهره، لي كونسيكونس دان فينومين، كيكون عندي مثلا واحد 4 النتائج، ولكن عندي كل النتيجه اهم من النتيجه. كنقول premièrement وكنذكر النتيجه الاولى، من بعد كنقول deuxièmement وكنذكر النتيجه الثانيه، troisièmement وكنذكر النتيجه الثالثه. وإلا كان عندي مثلا 5 ديال النتائج كنقول quatrièmement النتيجه الرابعه، وعاد كنقول finalement، يعني اخر نتيجه كنقول فيها finalement، اخر فكره غادي نذكر كنقول فيها finalement. وكاين لا كوز، السبب. شنو كيفاش كنعبر على هذا السبب؟ donner la raison d'un événement
ou d'un comportement mais aussi justifier ses actes يعني كنعطي اسباب حدث او سلوك معين ولا كنبررو كيفاش كنبررو دونك باش نعطي السبب ولا كنعبر على السبب كنستعمل مجموعه من الكلمات ولا مجموعه من لي ليان كتمكنني من انني نبين السبب ديال شي حدث معين. تقريبا كاع لي ليان عندهم نفس المعنى. كاين parce que car بجوجهم كيعنيو لأن ولا est dû à يعود إلى يرجع إلى. مثلا فاش كنكون كنهضر على شي حاجه مثلا شي ظاهره كنبغي نذكر الاسباب ديالها كنقول ce phénomène est dû à ترجع إلى وكنذكر الاسباب ديالي ولا à cause de ولا en raison de ولا du fait de. هادو بثلاثه à cause de ولا en raison de ولا du fait de كتعني بسبب. ومن بعد كتجي puisque بحيث أن. من بعد غادي نهضر على لي ليان لوجيك اللي كنستعملوهم في لا كونسيكونس النتيجه. شنو الهدف منهم؟ montrer le résultat ou les effets d'une action ou d'un événement. يعني كنقدم النتيجه او التاثير ديال واحد الحدث او سلوك معين. كنستعمل مجموعه من الكلمات باش نقدم لو ريزولطا ولا لي زيفي ديال واحد ليفينمون ديال واحد الحدث معين. شنو هما هاد لي ليان اللي كنستعمل؟ كاين سي pourquoi ولا par conséquent ولا سي pour cela. هادو بثلاثه كيعنيو لنا لهذا ولا كنستعمل دونك ولا الوغ. تو سامبلومون نستعمل دونك ولا الوغ. اذا بحال مثلا كنقول مثلا je suis malade c'est pour cela je vais rester à la maison. مثلا انا مريضه داكشي كنتيجه يعني c'est pour cela لهذا غادي نبقى في المنزل. واخيرا غادي نهضر على لي ليان لوجيك اللي كنستعملوهم في لا كونكلوزيون في الخاتمه. شنو هما هاد لي ليان؟ عندنا بزاف لي ليان انا حاولت نختصرهم في هاد لي مو سويفون في هاد الكلمات. اولا pour conclure كنستعمل pour conclure او لا en guise de conclusion ولا en conclusion. هادو ثلاثه بهم كيعنيو في الختام. يعني مثلا في اي برودكسيون اكريت فاش كنبغي نختم لو سوجي ديالي كنستعمل هاد لي مو عاد كنختم. مثلا في لو سوجي اللي كيقول لي عطيني فيه الراي ديالك على واحد الموضوع او واحد لو سوجي معين كنقول pour conclure je suis d'accord ولا en guise de conclusion je suis contre ولا en conclusion on peut dire que. مثلا ولا كنستعمل en bref ولا en somme. هادو بجوجهم كيعنيو باختصار. ولا كنستعمل enfin ولا en définitive ولا finalement. هادو بثلاثه بهم كيعنيو واخيرا. اولا كنستعمل واحد الجمله d'après ce qui précède on peut dire que. من خلال ما سبق يمكننا القول بأن. وباش نختم هاد لا فيديو ديالي كنبغي نقول لكم بالتوفيق. كنتمنى تكونوا استفدتوا وكنتمنى ما تبخلوش عليا بلي كومونتير ديالكم بلي جيم وبلي كريتيك ديالكم وبلي كيستيون راني غادي نقراهم كاملين ان شاء الله. وما تنساوش تابوناو في لاشين وكنتمنى للجميع التوفيق.